يلا يا منى عشان تنامي. لا يا ماما انا مش هنام. يا بنت الوقت اتأخر، هتنامي امتى؟ مش هنام. ها مش هنام. كده يا منى؟ ماشي عشان تنامي كويس. خدي يا منى، اتفضلي يا حبيبتي اشربي الميه اللي انت عايزاها. ايه ده يا ماما؟ اشربي يا حبيبتي اشربي. ايه يا منى ده؟ ايه اللي ماما عاملahولك ده؟ ده عامله ليك يا بابا، انا شربت كوبايتي خلاص. والله طب كويس. فين يا بنت المشروب بتاعك؟ بابا اللي سلم. يا نهارك اسود يا قردة. قوم يا حاج، يا حاج قوم. ايه اللي انا عملته ده؟ الله يخرب بيتك يا منى.